Hello my ladies، اليوم فيديو جديد بعنوان تحضيرات عمرة جدتي. كما على بالكم باللي جدتي راحت للعمرة، donc bien sûr لازم نوجدو كامل واش خصنا. نبداها لكم كي رحنا للحانوت ولا رحنا عند اللي يبيع اللوازم الحلويات، رحنا باش نشريو التوزيعات، صوالح كاع اللي خاصينا باش نبداو نوجدو. شوفوا كلشي شباب، حاجة شابه على الاخرى. تماك احترنا واش حنشريو. Bien sûr كنا حابين نديرو توزيعات حركات لانه اول مرة جدتي راحت، so لقينا بزاف les modèles. شوفي على حسب الذوق تاعك وتشري، كلشي كاين. بعد هنايا ماما بدات تقول لي واش نروح نجيب، و bien sûr رحت نجيب ونصور لكم كلشي. كنت grave مرتاحة كي كنت نصور لكم، parce que كاين حوانيت ما كنتش مرتاحة كي نصور، mais هاد الخطرة grave هايلة الحالة. جبت صواح اللي قالت لي ماما عليهم على حساب la liste اللي درناها ب les gâteaux اللي حنديروهم. كانوا les prix عادي على حساب الحاجة اللي تشتريها نتيا. Bien sûr نحب كلشي نشارككم، وقولوا لي الى نتوما تانيك جداتكم ولا جدكم راح للعمرة، قولوا لي التجهيزات اللي درتوهم وشاركوني باش كامل نستفادوا من الفيديو. هنايا كنا ولينا ما صورت لكمش بزاف parce que النهار كان قصير وما كانش عندي وقت، so انا كنت حابة كي نوصل للدار ونوري لكم واش. Okay guys، دوكا راني وليت للدار، دوكا بديت ندير توزيعات اللي شريتهم من قبل وراح دوكا نبدا نخدمهم. راني حابة نحي عليا هاد التوزيعات ومن هادو الحوايج الخفاف باش تبقى الخدمة غير الماما الكاطويات وفوا فقط. فيا راني دوكا في بلاصتي راني نخدم في التوزيعات. الفكرة تاع التوزيعات هي نجيبو حنة ونديرو فيها في هادوك les sachets الصغار ونبلعوها ونزينوها، voilà. وهذه هي نتيجة كيفاش يخرجوا بزاف شابين. Voilà، رانا مع الخدمة وان شاء الله يا ربي نكملوا بالخف. والان بما انه راني دوكا كملت، بغيت نوري لكم المشتريات الخفاف، يعني مشتريات طفيفة على تحضيرات للعمرة. So ماما هنايا شرت هذا، ما بايش كيف يقولوا له، المهم زيناه بالورد هنا باش نديرو التمر المحشي. I think شفتوا الفكرة like this، راني وريتهم لكم في التصويره كيما هكا، جو بزاف شابين. هذه هي والنتيجة ان شاء الله حتخرج بزاف شابه. وهنايا توزيعات ال deuxième اللي كنت خدمتهم انا سيدتي، نعم انا اللي درت التوزيعات، الصوالح الخفاف كاع انا اللي تكلفت بيهم. جبنا هادو القرع الصغار اللي مكتوبين هكا فيهم زمزم ولا اي قرع عاديين، شريناهم هكا صغار، زدنا هادوك البوشونات من الفوق وزدنا داك التزيين من الفوق، و bien sûr stickers دايما حاضره، عمرها مقبولة بزاف جو هايلين. ايا قلت اروح ثاني كندير لكم مشتريات طفيفة على الصواح تاع الكاطو. شرات ماما سمان، شرينا كاوكاو، جوز، بندق، ما حليت لكمش صوالح، وكاين كاع مكسرات نصهم ما صورتهمش. هنا كان pistache بندق معاه ال noix de cajou كانوا لداخل، ما كنتش كاع طايقة تما كنحلهم لكم، سمحوا لي. And شرات هنايا مرجان ولا الوجدان، انا المرجان والوجدان impossible نفرق بيناتهم، الله غالب ما نقدرش نفرق بيناتهم. So شرينا جوج تاع chocolat blanc وشرينا زوج تاع chocolat noir. Voilà كيما راكم تشوفوا هادو هما المشتريات. كيما قلت لكم نصهم والله ما صورتهم لكم، الله غالب كنت في الليل ما عنديش كامل الطاقة باش نصور، ما قلت ولا غنصور. شرينا مازهر، شوفوا الا شميتو الريحة قولولي، la vanille هي اكتر حاجة نحبها كاع في اللوازم تاع الحلويات، من كتريت لي شابه وبنينه وريحتها بزاف هايلة ما تتصوروش. Bien sûr البنيون toujours حاضر، راني حركت لكم اول كاطو هو ما نحركش حتى تشوفوا كل شيء في التالي. ايوا هذا هو النوع اللي اخترناه. و bien sûr بلا ما نساو اللوز المرحي، هذا مهم جدا، جبنا بزاف لوز مرحي parce que نحتاجوه للتمر محشي وكاع. وهنايا تاني جبنا je sais pas هذا شاه، وزدنا جبنا جوز، جوز تاني كترنا parce que نحتاجوه بزاف للبقلاوه، واللوز تاني هذا قدامكم. So قلت لكم بلي نصهم ما صورتها لكمش. جبنا هذا la vanille كيما راكم تشوفوا، عطر الفانيليا تاني ريحتها بزاف شابه. Les cure-dents هادو تانيك باش ندخلو فيهم هذاك التمر المحشي اللي حكيت لكم من قبل. Voilà، وهادو les كيسات تاع les dattes fourrées. هادو الا ما بقى لنا quantité نديروه في طباسه. so شرينا هادو تاع les dattes fourrées، voilà، dattes fourrées blanches كيما راكم تشوفوا. بزاف تاني كيعجبوني هاد النوع من les كيسات، جايين صغار و cute. bien بلا ما نساو bien sûr les كيسات، كاع الصوالح المهمين. جبنا هادو تاع البقلاوه، بزاف شابين، classe في ال doré، هايلين. وهادو normal اللي كاع الناس يشروهم، بزاف هايلين. هذه هي المشتريات الطفيفة، و bien sûr القادم أفضل بإذن الله. زدنا شرينا هاد ال papier باش كي يديروا الفطور ولا العشاء نحطولهم مع المغارف والفراشط. bien sûr عباكم واش كنت حاسبه؟ كنت حاسبه باللي les serviettes تانيك عندهم une date، حتى غلط. زدنا شرينا زوج من هادو مون تاع هذيك الكريمة تاع البندق البنينه، بزاف بنينه. هذه تشبه للمرجان direct، بنينه بزاف، في زوج بنان. هذه حسيتها خير منها والله، mais bon بنينه. ايا بعد ما وريت لكم المشتريات، زادت ماما عطاتني توزيعات اخرى، واللي هما هاد التوزيعات تاع الرفيس. ايا رحت بديت نلصق les stickers هذه تاع عمره مقبولة في هادوك تاع les boîtes تاع الرفيس. والله الوقت بزاف يدي في هاد التوزيعات، grave صعاب، شغل الوقت يفوت وانتم ما تحسوا.